aya warri gartee فوتو ثاني فيسبوك رت ول دربني ول خايني صلوات الرسول صلوا على النبي جيرته صلوات الرسول ربو ساجو جو فوتو ثاني وان كاين قبا ربو ور جمتا ول يادچيسون تكري جرتي اما وري غرتي فيسبوك ودما كانوا غدو اما جمتا رسول الله صلوات بوفتو مالين دبرين فايو جان وري كجو سرما ول يادچيسو فذكري تاتي رسول الله صلوات بوسا الرجم متى جي برو يو خاي فوتو يسي تشوبا خيسه اما اني فوتو سا تشوبا خاي سيغلا وانا كنا غورو نمبر باچيسو وان غوتو رسول الله صلوات ربي السلام عليه يان جمتا ولياده چيسو برباچيسا بريسه نمني غرتي الرجم متى رسول الله صلوات بوسا صلوات ويا جمتا بوسو هدو تك غرتي برباچيسا قام مجلس غرتي مجلس ما جايبا مجلس ايثيوبيا وفسيتات مجلس كينيا خناس مجلس شوفا بيه شوفا مجلس شوفا صوفي كنترول غد مجلس صوفي كنترول غدو مالتو بودانجرا ولا موتم ما في ولا كافر شوفا بودانجرا يهودا شوفا بودانجرا سيغله وري صوفي كون الرغودا دنتا رانقب سيغله آيات غرتي ايو الذين لا تتخذوا اليهود والنصارى في مار غرتي اتمنوا نتي غرتي قرانو تنا غرتو نينجان نمنو ما نساني باجيتا باسي وني غدوس سيغله موتم ما في ور غرتي كافرا غرغودا يهودا مالي ورخنا بودانجر ورّي غرتي سرّت ورّا غرتي تويدا ورّا سرّي إسانو بك أنغو تنتندي إيسان فيتو كينيا دك فيتو غاندا فيتو تنزانيا فيتو بيا فيت دك إرّغودا بيا شوفا ورّا صوفي ترهم نقبا ورّا تويدا خنا أنغو تسندي إيسان يقولي ورّا حقاني بيخا وقتك اللي غرتي ورّا غرتي صوفي وني بودانجرو ماليو يتي يهودا بودانجرا باجني ني سكسي تناف أكسي آية سنگرتي تجلا بوديسي دانيال كبرت فغرتي أكت زيارو لغر مفتي دانيال كبرت مفتي زيارة غرتي نغتي وجوني جي وجدابت إسانتو قرار رخا إسانتو قرار رخا مجلس ما ونمن قرار رخا وإسان قال دورتي ما غرتي ترى تك يابو فچو اوركن ترى تك صلاه اوركن نانو اماراتي في نانو ادا يچو توني غرتي ديبا اسلام ما رغورو اسلام ما ديبا غورو ماليچو مجلس نيك ول دو غورن إسان كافريتو بانتاني دي مجلس نيك ول دو غورن مجلس نيك تو كونتاني غورن يو مجلس تو كوتي يو ول جل ديمن سيغله يو جباتن نسوداتن يله اسلام وان دون كورا سياسه سنغورن ورا سياسه ور خان مخاني دو يتا سيغله دبي انتوتا تكسينيم نه سايسن مالتاتن دبي انتوتا تكسينيم نه نميچا غرتي بولچا بريزيدنتي وانجين نمني غرتي انتوتا خيشه خيسه غوري نافيده سيغله مينيستيرا اتيانا غرتي فايس بريزيدنتي غوراجين سيغله مينيستيرا متي فايس بريزيدنتي خيان غوراجين نما انتوتا غرتي خيشه خيسه غوري فيد لغيفر وجلوت يو دبين سيغلت غرتي لغيفر وجلوت تكيتن يو سيمي او سيف گيسي نمني انتوتا كم غوتي خيشه خيسه غورتي في دابا بالله عليك سيغله هانتوني هوغوتا خيشه اوريبا asbehe wanje presidentichi namni topin jaban hantuta خيشه خيسه غوره فيده namni san nama jaba vice president ngodaje tiana khiyang ngodaje amma gana mu hantuta garte bika jiru gurani خيشه خيسه gudda خيسه gure nama fide je خيشه خيسه guran antuni uretu makut dadabe namu dadabe tokko duba antuta aba خيشه خيسه gure masara dura dufe narabana je sigale masara bira dufe narabana je mal gore wari masara e gudafani to motiche president dagani tokko kuno خيشه gute antuta vide yeni je rifate ajaibe gabbe olnaka je olnaka je
dhaggeeffadhu ijoolloti dubbii warra siyaasaa sitti himna ol naqan gizee ol naqan si galee hantuuta kuno akkamii fidde jeen dhaga'i jeen abbaa pirezidaantii hantuuta gizeen dura keessa darburraa waliin dhawaatiin fide jalaa waliin tumaa kana akkana waliin dhawaalaan kiisha gaw hantuuta wal nyaachisa hantuunni yeroo kiisha uruu dhaqaba abbaa kiyya wal nyaachuu malee kun kana gaw godha kun kana gaw godha kun kana gaw godha wandi jeen ati dhiira jeen kootu jeen ammaati vice president taata ummata waliin dhawii kasin irraa jiraachisi jeen si galee matu bilaan abba amri warra siyaasaa ka gartee namni humaan beene seenaa dhageeffadha ijoolloti kaan kaa waliin dhawan maleen taatu kaan tuutaa sanitti laan si galee kiisha waliin dhawaa hantuuta waliin hantuunni ciririk kaan dhawa kaan kaa ifiif wal nyaatan kiisha nyaatanii uruurra huranii ba'uurra ifiif wal nyaatan ati sirritti ummataan deemta jeen akkasii fuudhee irra kaaya amma si galee kaaniin dhooyta akkasii umrii dheereeffatta si galee majlisa gartee kaaniin dhawan maal taatan isin dubbiin beeytanii si galee akkasii dubbii hantuutaa gartee siif galtii miti Mandela dubbiin siif galti kattiyaanu duuba gaafii ta'e tattama tarraamaayyii har'a gaafumotee tuttuu wanni goone gaafiin ta'e tarraamaayyii أفضل الجهاد كلمة الحق عند سلطان الجائر جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذه السيئات سيقول الرجال جهادا موتي ظالمة درود أبتة حقا دي دبت شوراجي موتي ظالمة خون خاديز نتلو في موتي إسلامات سيقول موتي إسلامات موتي إسلاما راتي دفه تك اتشون أكا موتي إسلاما ويتغرتي أتي ظلمي دلغي أكنما وابيخو تكنما علمي بيخو تكنما واجوه بيخو تخنصو دان درود أبتين تدبت سيدو سيدة سيجيسة موتين كافرة درانو كافرة موتي كافرة يوهم نك أباتي يوك أورتك أوبيك أباتك أوفران أوركتا سيقولوا جرا أكسي فرار أوركتا تناف نمني مسلمني غافني غرتي زيروتي مسلمني غافني زيروتي غاف ربي سبحانه وتعالى واستعدوا لهم ما استطعتم من قوة جه بيتاتي غاف دولة عثمانية تغرتي تركي بإسلام يدو بلشو ترتي راشا في تركي ولولن بيما كريميا تنافي بيا غرتي مزلنسكي سيغلا يوكرين تنا سنتيتي ابسيتي مال غوتي وراني راشيات دوفه شاد اسلام ما غرتي اركا غرتي اسلاما تورت سيغلا جرتي بي اچي راشيا وراني راشيا دوفه وران اسلامات يو جولدي وران اسلاما راشيا الى غرتي چتي گلچ اچ ابسي دوكي راخاسه هانغا هفي ربين قليسه تگلكيسيتي وران راشيا يچو قليسة تقلقسي قلينسي غرتي أجايبا خبوبة يبدا قبو مانا ساري جو فقوبيفت وقولا ما جابتي راشيان وقوتاك غرتي أركا أمة إسلامات أچير رائي غلتي راشيان غافسن رائي غلتي أكاتو مواتي تولفتو يادي كاتو وات تولفتي غرتي أمة فرار أوركتو خإسلاما قونا كاتاتي غرتي فابريكا كبريتا تي فابريكا موكوروني تي فابريكا باستا itti gartee lafa gadhaabee qoonqoo nyaatu yaada faabrikaa juusaa sigalee ama faabrikaa ibiddaa gartee faabrikaa qawwee gartee amarratu dhaabbachuurra faabrikaa maangoo gartee juusa deebisuuf sanirra jaalatan diinii islaamaa akkasitti duuba dubbiin khasaaraa akkas taate abbaa maangoo dhugaa akkasi dubbii hantuutaati abbaa maali gaarra warra imoo tiroorriftanii jirtan mee waan gaafe kana deeqaan gaafe imoo warra imootiif kannina maal goona gaa deeqaa waa xiqqoo hafe deeqaa warri imoo warra jallamamtanii jirtanii rabbi qabdan gaa
ما هيا مراد ناصر ما قافي هاي ما أما لما دخلت بي ما لما دخلت بي دفي لما دخلت بي ما دفي دور ريمو قرين دول تركي معيشات الفجر جرتي أمة بلاد روية. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا مراد ده في خطر بيجات بودنا كوماتيني ده في خطر. السلام عليكم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أكم نقاشيك نقا كم في يامي جرتني شيء أنو أربعة جراتني يوم اللي رب سنو فجرات فمري إرسوا جرو جري بيجي دنيا بريدو. آمين آمين والمانو ربي مرينو على رئيس إن شاء الله. أقول والله ربي يجتسم جال لنا نجعل مو رب سنا جال توجيه كسنتي خلاص رب سنيا تايس. آمين آمين الله آمين آمين ربنا تنجالة تفسي عجالة تبارك الله جزاك الله خير جزاك. وأنا ما سنين جنون كم نو برمس جهار برمس بريدا إذا أرجع تجرا رب مري كسنو بترسو بيجي دنيا. آمين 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 آمين. أكذيه كاي مو كده كتيم مش كانوا تتابع. Alhamdulillah ada calon begini kasih harga de gafi led dong kamu. Aye. Ya ga atarawi kan aku kasih yang salah tahu Aram ni guni masjid itu bapak kedar tiara ni berade mu jadi ofi bapak berada u masjid ini kau pada pada kau pada selatun jira masjid tak kau atarawi entah kau pada selatun. Namun jerumi namni. Namun jenis terharu berarti masjid jara ni jara yaro ber yaro ida tu fu. أنا بودا قاعدين دبيان وقبانو مكي ينجمع اللي تراوي اللي ثلاثة. الله. أيه. أما استانا نمو خلين جمعة ثلاثة مو تكون الرافع جينا يروح الدوا تراوي كانت تديمون نتلفادا. أيه يو خبيجي جيرو كرتيو غمارا كونجيرو سراوي سنة صلاة مسجد مثلا زين يقبادة صلاة سوادا كراكونغو. Masgini cuma asa jiru dikko daqiiqaa 15 waan akkanaan irraa fagaataa yeroo hundammoo dubbiin ammaa kun isigaa shortaan kun isin jirti yesuudii kana keessa kanuma keessa gaa qophaan biyya salaatuun jira taraawwiin akkami taraawwiin rakkoon qabu salaati feetu mana keetis salaatu dandeessa masgiidattis yoo kophaa keessa salaatte rakkoon qabu yoo masgiida carraa harkatte malee jechuun gaa sawaamii biraa kanuma masgiida jamaadhaan salaatan walitti dhiyaatachuun jedha يأتي رسولي صلوات ربي السلام عليه إرجمان ربي صلوات ربي السلام عليه عنك بويا سدي جمع عنكرتي سلا كسني أشيبو دا كرتي عمر بن الخطاب فان وان كنا دابني وني غراني رسولي صلاتيني جرا تنافواتي تراوين عنكس مرة كرتي وني متفيتو منا كيدت صلاة دنديسا سواب ربي نختم إن شاء الله. ما شاء الله جزاك الله خيرا.